بسم الله الرحمن الرحيم. يا مهيمن يا عزيز يا وافي يا معافي يا سلام يا مؤمن يا وافي يا معافي. يا مهيمن يا عزيز يا وافي يا معافي يا جبار يا متكبر يا وافي يا معافي يا مدبر يا شديد يا وافي يا معافي يا مبيد يا ودود يا وافي يا معافي يا محمود يا معبود يا وافي يا معافي يا بعيد يا قريب يا وافي يا معافي يا مجيب يا رقيب يا وافي يا معافي يا حسيب يا بديع يا وافي يا معافي يا رفيع يا منيع يا وافي يا معافي يا سميع يا عليم يا وافي يا معافي يا كبير يا متكبر يا وافي يا معافي حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. السلام على المظلوم بلا ناصر. السلام على ساكن التربة الزاكية. السلام على صاحب القبة السامية. السلام على من طهره الجليل. السلام على من افتخر به جبرائيل. السلام على من ناغاه في المهد ميكائيل. السلام على من نكثت ذمته. السلام على من هتكت حرمته. السلام على من أريق بالظلم دمه. السلام على المغسل بدم الجراح. السلام على المجرع بكأسات الرماح. السلام على المضام المستباح. السلام على المنحور في الورى. السلام على من دفنه أهل القرى. السلام على المقطوع الوتين. السلام على المحامي بلا معين. السلام على الشيب الخطيب. السلام على الخد التريب والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي.
إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب، بحق محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني. اللهم إني أسألك من فضلك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. يا مهيمن يا عزيز يا وافي يا معافي يا سلام يا مؤمن يا وافي يا معافي. يا مهيمن يا عزيز يا وافي يا معافي. يا جبار يا متكبر يا وافي يا معافي. يا مدبر يا شديد يا وافي يا معافي. يا مبيد يا ودود يا وافي يا معافي. يا محمود يا معبود يا وافي يا معافي. يا بعيد يا قريب يا وافي يا معافي. يا مجيب يا رقيب يا وافي يا معافي. يا حسيب يا بديع يا وافي يا معافي. يا رفيع يا منيع يا وافي يا معافي. يا سميع يا عليم يا وافي يا معافي. يا كبير يا متكبر يا وافي يا معافي. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. السلام على المظلوم بلا ناصر. السلام على ساكن التربة الزاكية. السلام على صاحب القبة السامية. السلام على من طهره الجليل. السلام على من افتخر به جبرائيل. السلام على من ناغاه في المهد ميكائيل. السلام على من نكثت ذمته. السلام على من هتكت حرمته. السلام على من أريق بالظلم دمه. السلام على المغسل بدم الجراح. السلام على المجرع بكأسات الرماح. السلام على المضام المستباح. السلام على المنحور في الورى. السلام على من دفنه أهل القرى. السلام على المقطوع الوتين. السلام على المحامي بلا معين. السلام على الشيب الخضيب. السلام على الخد التريب. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني اللهم صل على محمد وآل محمد رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اغفر لي وارحمني واهدني واجبرني وعافني وارزقني وارفعني اللهم إني أسألك من فضلك الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز